صباح الخير عليكم، نتمنى تكونوا كامل بخير ان شاء الله. جمعة مباركة والصلاة والسلام على رسول الله. ان شاء الله نرحب بكامل المشتركات في قناتي، قناة هانا كوين décoration. نتمنى ان شاء الله ربي يرزقكم ما راكم متمنيين كامل، وان شاء الله كامل اللي راهم يخدموا وراهم يتعبوا ان شاء الله ينالوا واش راهو في بالهم، واش راهو في قلبهم. donc في هذا الفيديو، فيديو كغير العادة، اللي حبيت نوري لكم هاد ال supérette اللي juste à côté ليا، اللي راهي في بوشاوي en face l'hôtel دار ضياف تاع بوشاوي. ما كاش اللي ما يعرفوش، soit تدخلوا على جهة الغابة ولا تدخلوا même منايا على la ville تاع بوشاوي ولا كامل يعرفوه باين. ديروا même sur ديروا في ال GPS ويلحقكم حتى لهنايا. donc هاد supérette ليلو اللي عندها les prix تاعها بزاف ملاح، داير des promotions دائما، ماشي غير des périodes، دائما تلقاو عنده les promos، داير يعني des prix اللي يوالمو جميع طبقات الناس. عنده تلقاي عنده حاجة اللي رخيصة وحاجه اللي غالية، وانتي تشري على واش حبيتي. كاين اللي يحبوا يشرو حاجة تاع l'importation، كاين اللي يحبوا يشرو حاجة locale، كل واحد ومقدورو، كل واحد وال budget ديالو. ومادام المرة اللي فاتت حطيت لكم بزاف طرق تاع اقتصاد، طرق تاع كيفاش تنظمي القضيان ديالك، كيفاش تقدري ديري كرتونة تاع رمضان. يعني normalement راهم بداوها كرتونة تاع رمضان اللي راهم يخبوا، mais معليش اللي مازال ما خباش تقدر ديرها في هاد 2 mois اللي بقاو لنا، ان شاء الله يدخل علينا بالصحة والهنا. donc كيما راكم تشوفوا les prix كامل راهم affichés، les prix تاوعو كاع راهو دايرهم. واللي راهي مالفا تقضي ومالفا هي تخرج تقضي بيدها، على بالها la différence في les prix. على بالي بلي حتى تلقاو ناقصه تاع الفراك و 2000 حاجة منا حاجة من هيكا، تخرجي يعني quand même ناقصه. donc كل وحده اللي راهي قريبه ليه تعجبها هاد ال supérette تجي تقضي عليها وتشوف يعني بعينها les prix و même حسن الاستقبال. وعنده كلش الله يبارك، عنده même un rayon داير فيه هكذا شوية شوية ماعن، شوية شباحات تاع الكوزينة تاني. الله يبارك، يعني ال supérette تاعو الله يبارك. donc تلقاو même هادوما هاد ال rayon pour les bébés، فيه les couches، الحليب، فيه كلش، يعني خير ربي اللي تلقاوه. parce que كاين ناس malgré قلت لكم، عطيت لكم مرة فكره، قلت لكم de préférence تشاركوا زوج ثلاثة يقضيو من عند ال gros ويقسموا les cartons ما بيناتهم. صح كاين اللي ما تساعدهمش هاد الفكره، كاين اللي ما تقدرش par exemple في شهر تقضي قيس يعني 2 3 mois وتخبي الشهور الجايين ما تقضيش فيهم ravitaillement. donc تقدر تشوف هكذا des supérettes اللي دايرين des promotions، يعني حاجة كي تشريها منا ناقصه من هيك ناقصه وهي رايحه، باش ما تخرج على ميزانية الشهر ديالها. على بالنا بلي الحياة دوكا راهي ولات غالية بزاف. تروحي عند ال supérette يعني تخلي شعال، عند الخضار كيف كيف، عند تروحي عند ال boucher c'est la même chose. donc وين تروحي راكي حتخرجي مصروف. donc الواحد واش يدير؟ ما عليه غير الليستا، لازم ديري la liste تاعك باش ما تخرجيش عليها، ماشي تروحي ترفدي directement رفد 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 واش راكي حابة. non، اكتبي في la liste كاع واش خصك، et de préférence ما تقضيش هذاك القضيان تاع كل يوم نروح نجيب حاجة، صباح نروح نجيب حاجه، عشية نروح نجيب حاجه، parce que ما تجي تجوز la journée تلقاي روحك بلي صرفتي دراهم غير هكذاك. لو كان رحتي شريتي قضيان تاع الشهر ما راكيش حتصرفي كيما راكي تصرفي كل يوم المصروف هذاك اليومي كيما نقولوا. كاين اللي تقول لك بلي انا راجلي ماشي شهر، ما عندوش شهريه، يخدم كل نهار بنهار، ومعليش هذا الشهر قضيتي نهار بنهار نهار بنهار، mais essaye خبي شهر الجاي تولي ديري هذه الطريقة تاع تقضي بالشهر، même انت تكوني مريحه في راسك، عندك قضيانك راهو في الدار، راكي على بالك واش راكي حطيبي، ال programme تاعك راهو في راسك، ما تتلفلك ni منا ni منا. شوفوا كيما هنا الطوماطيش راهو دايرها promotion، كيما ال thon تاني راهو دايرو promotion، المعجون، الفرماج، يعني كلش راهو en promo. على بالهم بلي الناس راهي تقضي رمضان، donc قادرة تشري من دركا، تشري فارينه، تشري دقيق، تشري سكر، المعاجن، الطوماطيش، هادو الحفايس اللي ما يفسدوش. و bien sûr que تشوفي la date، قلت لكم بلي لازم تشوفي la date برك اللي بلي مازالت بعيده، ماشي اللي راهي حتفسد. ان شاء الله نخليكم تكملوا الفيديو وتعجبكم هاد l'adresse اللي مديتها لكم. هنايا هاد ال rayon تاع les gâteaux دايرهم des promotions، وانت ترفدي ثاني على حساب مقدورك، على حساب جيبك. ما تروحيش ترفدي انت على بالك بلي ال budget تاعك، par exemple تروحي عند ال supérette، نمد لكم مثال، انت على بالك بلي في جيبك عندك تاع الشهر maximum مليون قسمة تشري ravitaillement، ما تروحيش ترفدي les paquets تاع الكاطو تاع 50,000، تاع 60,000، تاع 70,000. donc انت على بالك تلقاي des paquets تاع كاطو تاع 23,000، 3 ب10,000 تاع داري وبنان، ماشي زعما على حساب السومه على حساب البنه، non، كاين des gâteaux اللي السومه تاعهم رخيصة وملاح. donc نتوما تشرو على حساب واش تقدروا. كاين اللي ديروا في بالكم بلي كاين ناس اللي بالك هي انتي قسمه راكي تحطي عند ravitaillement تشريها غير الشيكولا وحلوه وغير هادو ما السقايط برك، بالك هادوك الناس هذيك كامل هي الشهرية تاع الشهر ديالهم. donc الواحد لازم يخمم، c'est vrai تعيشي على حساب الشهرية تاعك. donc واحد اللي يخلص الحمد لله يعيش على حساب شهريته، mais تاني ماشي من ناحية التبذير، ماشي تروحي تبدري plutôt، تروحي عند supérette تخلي ديك 3 ملايين 4 ملايين غير عجال سقايط. كاين اللي يجوزوا هكذا قدام la caisse تلقايها خلات 3 ملايين 4 ملايين، تشوفيها واش ما شرات والو، شرات غير سقايط برك، هذا ما كان. donc الواحد يخمم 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 للتاويل، يخمم ل plus tard، ماشي تعيشوا نهار بنهار. يعني اليوم عندي 100 نصرف 100، غدوه عندي 200 نصرف 200، نهار اللي تجيك مرض ولا بعيد شرك شي حاجة ما تلقاي حتى دورو. ان شاء الله يعجبكم الفيديو تاع اليوم، ونتمنى ان شاء الله نلقاكم في الفيديو الجاي بخير وعلى خير. bye bye.